من أمريكا كتبت إليك، أعشقك عشقا أبديا، كانت روحي تحن إليك رغم وجودي في سوريا. ذاب القلب وهاج الشوق، ذاب القلب وهاج الشوق بعد فراقك يا حوريا. ثم ازداد حنيني ضعفا بعد مجيء سنة السلمية، ثم ازداد حنيني ضعفا بعد مجيء سنة السلمية. أدعو ربي ذا الإكرام في العاجل يجمعنا سويا.